يبارك فيك شابة، شكرا شكرا. شحال عمرك؟ ساعة 26 سنة. تدري أني أموت بحبك، إن كان الحب قدرا فأنت قدر، وإن كان الحب اختيارا فأنت اختياري. إليك أيتها الفتاة التي بعدها أحبك حبيبتي بل أعشقك بجنون. خيتي قلبي تقاس. Bonjour دقيقة، bonjour. أنا مش موافقة بالتعبير، أنا موافقة غير يعايروني عندك والله. لا أنا نتمسخر. إيه صح كاينة، أنا كنت نقرا في زيد بن منان، ثانوية زيد. دايرة حجر، من اللي راهو دايرين حجر وشنو؟ بصح كيما نقولو n'éviter الصوالح هادوك، شغل ما نتخلطش بزاف مع الناس. نكذب صح؟ لا لا غير ما نكذبش عليكم، من شغل كان جيت وحدي بالك ما نديرش حسابي هكا، بصح كي عدت عايشه مع ماما راني دايرة حسابي على جالها. من وين انتي؟ من الجزائر. لانه انت ممكن تشوفيها اسئلة تافهة، بصح كاينه ناس مهتمة انها تعرف، لانه صحتها تهمها، فتحب تعرف واش درت واش ما درتش باش هي تستفاد. هذا الشيء اول، يعني مش سؤال تافه، واي انسان راه يتكلم معايا هنا ماهوش تافه بالنسبة ليا، وش ما كانت هضرته مش تافه. ثاني حاجة، جديد الفني مش راح نجاوب عليه اصلا، يعني مش من حقي. راكي شابه بزاف. انا فاطمة من بسكره، تحياتي ليك. حبه سكلت مش عليه قدام. حبك حبيبتي. مع الصباح وش نسمعكم؟ ما الشخشوخة، الشكشوكة، أنا شكشوكة. هلا سهيلة، هلا حبيبتي، منورين. يلا يا جماعة، أنا دوكا لازم نسكر ال live، نقول لكم تهلاو في روحتكم. في الجدار تاعنا نديرو في الماركة، نديرو الدعاية. تهلاو زعما بيا انا حاجة، شغل حاجة كبيرة، انايا ندير اي عفسه، اي ماركة تجيب سمي شغل زعما الناس كاع راح يولوا يعرفوها، هذوك اللي يلعبوها ما عارفين شكون كنا نهضر. المهم تهلاو في روحتكم و نشوفكم العشية غدوه، ما باليش اذا حيانا ربي. باي.